نسم بالخير. خالد. حجي خالد، شلونك؟ شلونك؟ شنو هاي ال FDS؟ انت جاوبني، بس انا هم اسالك وجاوبني. تامرني. عدل؟ انا وياك متفقين. متفقين. امرني. وانت السلطة الرابعة. ان شاء الله. تنشر. هذا لا تخاف. هذا لا، ان شاء الله ماكو خوف. هذا الله. هذا مبدا، ضمير، تؤمر امر. راح اطق لك على السمك. السمك، بالنسبة للسمك، الماي ماكو، الف 1,200,000، مضبوط؟ مو انا اللي اقول لك، اهل البحيرات يقولون. انا ليش اكذب على العالم؟ احنا هسه ليش ماخذين ب8.25، نبيع ب9، ما ينباع ب9، نبيعه ب8.5، كل كيلو ربع. فعملها شنو هو؟ دعم ماكو اهل البحيرات، هو هذا. بس انا اسالك جاوبني، اسالك على ميزانية 2014، 132 تريليون، وين صارت؟ خلص، بس تنشر. اسالك زهير نور باق 2.5 تريليون مال القرن، تصوره مال القرن، وينهن؟ اكو احد دول الجوار مليونين واحد ياخذون رواتب، مضبوط؟ احد ما علي بيهم انا، هم ياخذون. اعطيك المختصر، انت سامع بعبود كرخي؟ عبود الكرخي سماك. احكي لي بيها، ايه. يوب زمان عبد الكريم قاسم، يوب نور سعيد، ما ضابطه. المهم. اجا احد الوزراء، بس تنشر. والله ننشر. ايه. خلاص. منين اجى جاس السمكة؟ هو سماك، جاسها من ذيلها. قال سيادة الوزير جاي سويته السمكه، شوفها من راسها، اذا خايسة من راسها اغسل ايدك. اغسل ايدك. قضى الامر الذي فيه تستفتيان، هاي هي ودي وكل بالله. يعني قصده اللي اريد افتهمه من عنده. السمكة من راسها خايسة. من راسه خايسة. مفهوم؟ خير الكلام. وصلت الفكرة؟ هسه وصلت الفكرة. راتبك، مشكلتك انت شنو؟ مشكلتي انا تقاعد مال اسير حرب. زين. من 2009 معاملتي بالتقاعد. زين، ليش ما يسوونها؟ مو بس انا. ايش قد انتم؟ احنا البيران محجوز، يسمونا المحتجزين بال91، محتجزين معسكر. عددكم؟ ها، عددنا بالخمسة. اي. بال5000. 5000. 5000. على مستوى العراق. مستوى العراق. زين. هم هواية، بس بيهم توظفوا وبيهم ماتوا. صار لنا، انا معاملتي من 2009 بالتقاعد العامة. زين. مو بس انا، احنا 4000 خمسة، رقم الكتاب 675، رقم الضباره 6. سوينا لجنة بال 2009، اعطونا عجز 60. يعني تستحق الراتب 100%. استحق، بس صار لهم من 2009 ما شو يقولوا لك؟ شنو يعني من 2009 روح لهلك؟ ما اقدر اقول لك الكلام. لا لا، احكي. لا لا، ما اقدر اقول لك الكلام. احكي له هسه بغض النظر، بدون اذا بي مثلا مسبة او شيء ان شاء لا. الله. لا، مسبة ما اسب. خلص. لا لا لا. إذا احكي احكي، شنو شو قلت؟ احكي. إيه، شو قلت؟ البرلمانيين الشغلة تفيدهم. مشى. ايش سووا؟ دق 40 شاكوك جابوا من جولة هسه. زين، انا اسالهم بعد سؤال، هاي الفضائيات والعمارات وبالخارج، غالب الشاه بندر هذا المقطع عند القلق اللي هو قال لهم نتان المغرب نروح ناكل تمن وقيمه بالسيده زينب. اللي قال لي ليش؟ اقول له هو يقول غالب الشاه بندر، مو انا القايل. المشهداني قال احنا دولة تفليش مو دولة تعمير، هم اللي يقولون. اللي هو هسه مرشح لرئاسة. ايه، تعاركوا اول امس تعاركوا. شايف لك حكومة تتعارك بالبرلمان؟ اكو حكومة؟ بالشواكيش. بالشواكيش. فيا العراق يا ابن عمي، هذا شنو هو؟ هذا شنو هو؟